اروح. السلام عليكم. هذه هنا الدار تاع اياد كما راكم تشوفوا. لا اله الا الله محمد رسول الله. النهار هذا كان ديتو يقرا الصباح على 10، جبتو على 12 كي خرج مع الحق دخلتو للدار fraction seconde ما فقتش بيه حتى كفا عاود خرج، même pas 5 دقائق ما كانش خرج. هذيك هي من تم شفتو. واش راح نقول؟ الحمد لله يا رب العالمين وخلاص. امين يا رب العالمين، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا رب. الحمد لله يا رب العالمين، قدر الله وما شاء فعل. كما رانا نشوفوا يعني الدرك الحمد لله يا ربي. الجزائر كلها هنايا معايا، ما بقاش ولدي انا برك، راه ولا ولدي شعب كامل. الدرك، الحماية، الشعب كلهم هنا معايا، ربي يجازيهم ان شاء الله، هم مأجورين عند رب العالمين. مرحبا بها، الحمد لله يا ربي كيما جات مرحبا بها.